إخواني أخواتي مستمعين الأوفياء، أسعد الله أوقاتكم بكل خير أينما حللتم وارتحلتم عبر بقاع العالم. وأجدد لكم الترحاب في هذا الفيديو الجديد عبر قناتكم الإخبارية المتواضعة y.m news مع أخوكم كريم. فمرحبا بالجميع، مرحبا بكل مغاربة العالم أينما حلوا وارتحلوا، مرحبا بكم أينما كنتم وأينما تواجدتم في ربوع الكرة الأرضية. على شعار الله الوطن الملك نقول دائما: عاش الملك، عاش المغرب، عاشت المملكة المغربية، وعشتم أنتم المغاربة. بلا شك كلكم تفرجتوا في المقابلة ديال اليوم أمس اللي قادها المنتخب الوطني النسوي في نهائي كأس إفريقيا ضد نيجيريا. شفتوا الظلم التحكيمي اللي تعرض له المنتخب النسوي المغربي، شفتوا التطاول على الكرة المغربية يوم أمس، شفتوا البيع والشراء خدام، شفتوا التواطؤ ديال الكاف مع المافيا النيجيرية والمافيا داخل المنتخبات الإفريقية. ما معناه؟ هناك مافيا داخل الكاف للسيد فوزي القجع، مشكور جدا على المجهودات المبذولة اللي كيديرها، وهنا كيثبت للعالم أنه ليس بشخص كيعطي الرشاوي، ليس بشخص اللي كيشتري المواقف، ليس بشخص ديال الشيكات والهبات وشراء الدمم. كل الاحترام والتقدير للسيد فوزي القجع، كل الاحترام والتقدير للنساء والمنتخب النسوي المغربي، وكل الاحترام والتقدير لكل النساء المغربيات داخل وخارج أرض الوطن. على نحب وعلى طريق جلالة الملك اللي قدم رسالة شكر لكل أفراد المنتخب النسوي المغربي ولكل النساء المغربيات المشاركات في المنتخب النسوي المغربي، ما يمكن لنا إلا نمشيو على نفس النحب ونفس الطريق ونشكر منتخبنا النسوي على ما قدمه يوم أمس في النهائي ديال كأس إفريقيا. وهذا العبد لله الضعيف بدوري بغيت نشكر هذا المنتخب، بغيت نشكر هاد النساء، خصوصا كلمة النساء، بغيت نشكر المرأة المغربية اللي سواء داخل المنتخب المغربي أو داخل جميع الميادين أو في جميع الميادين على الأشياء اللي كتقدمها للمملكة المغربية رفعا للراية المغربية وللقيمة ديال المرأة المغربية. هاد الهدية من عبد الله الضعيف، نخليكم تشوفوا هاد الهدية ومن بعد نتابعوا الحوار ديالنا. وهي ديك البنت وهي داك الزين، وهي ديك البنت وهي داك الزين، والمغربية عندك شي عينين، والمرأة هي تاج الراجل، هي المفتاح، هي القفال، هي المدرسة الرقم الأول، وعليها ونعول، وعليها ونعول. يا لو كان ما المرأة ما يكونوا الرجال، ربات وقرات شحال من جيال، يا لو كان ما المرأة ما يكونوا الرجال، ربات وقرات شحال من جيال، والربح من المرأة والخسر من المرأة، ياك المغربية امرأة مأصلة وحرة، وهي ديك البنت وهي داك الزين، والمغربية عندك شي عينين، والمرأة هي تاج الراجل، هي المفتاح، هي القفال، هي المدرسة الرقم الأول، وعليها ونعول، وعليها ونعول. ياك الزين في الشلحات في الأطلس والجبال، وكيف الحوريات الوشامة والخلال، ياك الزين في الشلحات في الأطلس والجبال، كيف الحوريات الوشامة والخلال، بنات بلادي زينات فنات ومرضيات، يعطيهم الصحة شلحات وعربيات، وهي ديك البنت وهي داك الزين. المرأة هي تاج الراجل، هي المفتاح، هي القفل، هي المدرسة والرقم الأول وعليها نعول. كانت هذه هي الأغنية ديال تاج الراجل لعبد الله الضعيف اللي كنهديها لكل النساء المغربيات قاطبة داخل وخارج ربوع المملكة وداخل وخارج الكرة الأرضية. الله أعلم، المغاربة راه واصلين ما نعرف فين، يقدر يكونوا في المريخ وباقي ما في خبارناش. تحياتي لكل النساء المغربيات. نتمنى هذه الأغنية تكون راقت إعجابكم، ونتمنىكم تدعمونا بال partage يوصل لكل أفراد المنتخب الوطني النسوي. شكرا منا على التفاني ديالهم، وعلى القتالية ديالهم، وعلى الحرب ديالهم داخل رقعة الملعب، وعلى كل ما قدموه في نهائي كأس إفريقيا. يكفينا شرفا وفخرا أنهم كانوا في النهائي، ويكفينا شرفا وفخرا أنهم خرجوا بظلم إفريقي، خرجوا بتواطؤ إفريقي، وخرجوا مرفوعات الرأس. ودائما المرأة المغربية تبقى مرفوعة الرأس إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. تحياتي للجميع، دائما على شعار الله الوطن الملك. غنعاودوا نقولوا عاش الملك، عاش المغرب، عاشت المملكة المغربية، وعاشتم انتم المغاربة. ما تزابيوش، نلتقي بعد قليل في المباشر لمناقشة مجموعة من المواضيع، وما تبخلوش علينا بال partage، بالدعم والاشتراك، les j'aime والتعاليق. تحياتي لكم، نلتقي بعد قليل، دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.